السلام عليكم. اليوم حنشارك معكم وصفة سوفلي يجي بزاف هايل، على بالكم ساهل بزاف، والعجينه تاعو تجي خفيفة ما شاء الله، وتالي الحشو على بالكم ناكد لكم عليه رائع. فوتوا المقادير. العجينة نسحقوا كاس ماء دافي، مغرفه صغيرة خميره الخبز، مغرفه صغيرة سكر، نخلطوهم ونزيد نضيف ربع كاس تاع الزيت، وندير بياض بيضة الصفار نخليه ندهن بيه، نخلطهم مليح، ونزيد ندير شوية تاع الفرينة حق زوج كيسان، نص مغرفه ملح ونص مغرفه خميره الحلويات، ونكمل نخلط ونضيف الفرينة حتى نتحصل على عجينه طرية. دوك نوريكم قوامها. هنا بعد ما تلمت لي العجينة درت مغرفه زبدة تكون طرية، نزيد ندخلها في العجين. شوفوا العجينة كيف راهي طرية وماشي تتلاصق بزاف. هنا بعد ما لميتها نغطيها ونخليها تريح يعني تقريبا نص ساعة، هذا مكان. ونفوتو للحشو. درت شوية زيت شوية زبدة، هنا جبت بصل ومن بعد ندير زروديه ونقليهم مليح مليح، وزدت درت نص صدر تاع الدجاج قطعته مربعات صغار ولا رحيوه في الخشين. هنا درت الثوم بودر، ونزيد ندير توابل الدجاج، وزدت شوية تاع الكوري وشوية تاع الكزبر، وندير الملح ونخلطهم مليح. درت نص كاس تاع الماء ونخلي هذه la sauce لازم تطيب حتى ينشف منها الماء كامل وتتكرمل بالطريقة هذه. شوفوا كيف يعني تكرملت، راهي بزاف هايلة. درت الزيتون ونخليها تبرد، وانا نحضر واحد الكريمة بزاف خفيفة وبنينه. درت نص كاس crème fraîche، مغرفه كبيرة تاع الفرماج، رشه تاع الملح، وزدت شوية تاع الزعتره ولا الحبق، درت رشه تاع الثوم، ونحكم نميكسيهم بال bras mixeur. شوفوا كيف نتحصلوا على كريمة خفيفة وبزاف هايلة. ونحكموا نضيفوا هذه الكريمة للدجاج. على بالكم جربوا بهذه الطريقة حيخرج لكم حشو بزاف. خليها à côté ونروح نطرح العجينة. بعد ما ريحت ندير الفرينة في plan de travail ونفتحها بسمك ويكون بزاف رقيق بالشكل هذا. وجبت هذا الطابع تاع السوفلي طبعت به، ومن بعد ما هزيت العجينة زدت طرحتها شوية لانها بانت لي شوية خشينه في الاطراف. حطيت الحشو وحطيت الفرماج، حطوه في الجنب ماشي في النص باش تقدروا كي تغلقوا يعني تخرج لكم الحبة سوا سوا. وشوفوا كيف يخرجوا هايلين. طحنتهم بالصفار البيض، درت له شوية تاع الخل، وزدت بذور الشيا انا يعجبوني، وزدت الجلجلان ولا سينوج كما تحبوا، انا درت سينوج وحبه زيتون، وندخلهم يطيبوا على فرن مسخن مسبقا على 200 درجه، يكون شاعل من الفوق ومن التحت. بعد ما يتحمر لكم السوفلي تاعكم نحيوه، ما تخليوش يطول بزاف، وراح تحصلوا على واحد السوفلي يجي بزاف خفيف وبزاف بنين.